المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرا. ثم ما بعد، فحياكم الله في هذه الليلة، وهي الليلة الثانية في درسنا في شرح متن إيساغوجي في علم المنطق. وقبل أن نكمل سنختصر الليلة، ليست كالبارحة أو الليلتين القادمتين، لأجل درس الشيخ فهد القحطاني طلبوني طلابه هم كثر في هذا الدرس ويريدون الحضور عند هذه الليلة بعد العشاء، فلذلك سنختصر، وبعد العشاء إن شاء الله إن كان فيه 10 دقائق ربع ساعة، ثم بعد ذلك نكمل إن شاء الله يوم غد بإذن الله تعالى. أمس أخذنا في القول الشارح الحد التام والحد الناقص، وقلنا أن الحد يركز على الماهية، على الحقيقة، حقيقة الشيء. عندما تريد أن تعرف المسجد تعرف حقيقة المسجد، عندما تريد أن تعرف مثلا خلينا نقول العلم تعرف حقيقة، تأتي بحقيقة العلم، يعني المتعلق بالماهية ولا ينفك عنها بأي حال من الأحوال. أما الرسم وهو الذي في درسنا اليوم، فالرسم التام قبل نكمل، أمس أخذنا الجنس والنوع والفصل، وهذا خاص بالتعريف ليش الحقيقي، صح ولا لا؟ أو الحد، خاص بالحد. ثم بعد ذلك نترك الفصل ونروح لليش للخاصة والعرض العام. نعدها هذه الخمس، أو نعدها 1 2 3 4 5. هذه الخمس اسمها، اكتبوها معي، هذه الخمس اللي أخذناها أمس البارحة، الخمس هذه اسمها، بعد ما تكتبونها بعطيكم اسمها. خلاص، اسمها الكليات الخمس. اسمها ماذا؟ الكليات الخمس، اللي ينبني عليها التصور، ينبني عليها التعريف، فيسمونها ماذا؟ الكليات الخمس: الجنس والنوع والفصل والخاصة والعرض العام. وشغلنا البارحة كان على هذه حتى اتضحت بإذن الله عز وجل. يسميها المناطقة الكليات ليش الخمس، هذا باللغة العربية. وباللغة اليونانية، لأن المنطق هو المنطق اليوناني، يسمونها ماذا؟ ليعرف يرفع يده، يسمونها ايش؟ إيساغوجي. يسمونها إيساغوجي بهذا الشكل، أظن في همزة الظاهر، إيساغوجي، يسمونها إيساغوجي. عرفتوا منين جاتنا تسمية الكتاب أو نعم هذا المتن؟ جاءت من هذه الكليات الخمس واسمها إيساغوجي. وضحت المسألة؟ خلاص عرفتوا منين جاءت؟ بعد ما درسناها اتضحت لنا ماذا يقصد المؤلف عندما سمى متنه بهذا الاسم، وهو اسم يوناني. وكان يذكرون أن الكليات الخمس هي سبب التسمية، وبعضهم يقول لا، إنما أحد التلاميذ اسمه إيساغوجي، ما علينا، لكن هذه التسمية في الغالب أن المقصود بها الكليات ليش الخمس. خلاص وضحت هذه، ما عاد بعيد عليها. الحد، الجنس، النوع، الفصل، هذا يتعلق بالحدود، والجنس والنوع مع الخاصة، والجنس مع النوع مع العرض العام تعتبر ايش؟ رسم. تعتبر ايش؟ رسم. الآن نبغى نتحدث عن الرسم. خلاص، الرسم قلت لكم الحد يتعلق بذاتيات المحدود،
أي المعرف. نقول الحد يتعلق بذاتيات المحدود، حقيقة المحدود في ذاته. خلاص، وهذه صعبة جدا ولا أظن أنها تنطبق يعني كثيرا، إن لم تكن لا تنطبق مطلقا. خلاص. النوع الثاني الرسم. الرسم هو الموجود في كتب الفقه، موجود في كتب العقيدة. عندما يريدون أن يعرفوا فهم يعرفون بثلاثة أشياء. أي نعم، إما يعرفون بالآثار، هي خواص أو عرض عام، لكن الآثار أو الأحكام أو اللوازم، لوازم خارجية، لكن كلها تؤدي نفس الفكرة. وستأتينا أمثلة على بالذات على الآثار والأحكام، وتتضح لكم كيف يكون الرسم. الرسم لا يتكلم إلا عن صفات المحدود. طيب إيش الفرق بين الحد والرسم؟ الفصل في الحد أو الحد يعني يبين الذات المحدود، لكن الرسم ما يبين ذات المحدود، إنما يميز المحدود عن غيره أو المعرف عن غيره. فلذلك هذا محدد وهذا مميز فقط. طيب انتهينا، ستتضح لكم الكلمات هذه بعد شوي إن شاء الله تعالى. نبدأ في الرسم. الرسم يا أحبة نوعان. الرسم ينقسم إلى قسمين: رسم تام قولوا أنتم، ورسم ناقص. الرسم التام يعطي الجنس زائد الخاصة. الرسم التام الجنس القريب زائد الخاصة، الجنس القريب زائد الخاصة. هذا الرسم التام. تفضل يا شيخ. سيارة كرسيدة بيضاء. اللي له سيارة كرسيدة بيضاء يطلعها. موديل كم تعرف موديلها؟ 96. أحد منكم عنده كرسيدة بيضاء يطلعها. طيب إذن عندنا الجنس القريب زائد زائد الخاصة. ناخذ مثال. أمس ودي تشوفون جنس الأجناس ونوع الأنواع. شفتوا أمس اللي سويتها لكم على شكل شجرة؟ ارجعوا لها. الآن نبغى نعرف الإنسان على أنه رسم تام، فنقول الإنسان أقرب جنس من الإنسان شو؟ حيوان، صح ولا لا؟ طيب الخاصة نقول مثلا ضاحك. الإنسان حيوان ضاحك، الإنسان حيوان كاتب بالقوة طبعا، خلاص، أو كاتب بالفعل. فالإنسان حيوان، خلينا نضيفها، أو حيوان كاتب. خلاص. إذن الإنسان هنا أول شيء يعرف بالأشمل، ثم أبدأ أخصص، فخصصته بشيء يخصه من دون المخلوقات، وهو كونه ضاحكا أو كونه كاتبا. خلاص انتهينا من هذه، واضحة؟ هذا الجنس القريب والخاصة. طيب نبغى الآن نشوف الرسم الناقص. أكيد أن الباقي بعد هذه يعتبر رسم ناقص. خلاص، يعتبر، دائما أنسى الجوال لا أسكره. الرسم ناقص، قولوا أنتم، أعطوني أمثلة. أعطوني، تروها 4. أمس الحد الناقص 3، احنا اليوم الرسم الناقص 4. تتضح لكم إن شاء الله. أولا الجنس البعيد زائد الخاصة.
حط الثاني هنا. أيوة الثاني. أيوة ناصر. لا خل هذه آخر، هي الرابعة ودي أخرها شوي خلاص، بس أعطوني الثانية. أيوة الخاصة فقط. الثالثة عكس الأول، الخاصة زائد الجنس البعيد، الجنس القريب آسف، عكس التام، عكس الرسم التام. خلاص. الرابع اللي قلت أنت جنس قريب مع العرض العام، جنس قريب زائد العرض العام. لأن عندي أنا جنس ونوع، الفصل ما له دخل، خاصة جنس ونوع وعرض عام، هذه كلها داخلة في الرسم. فإما أن يكون جنس بعيد وخاصة، أو خاصة فقط، أو عكس الرسم التام، أو جنس قريب مع العرض العام. فنبدأ الآن في الجنس البعيد زائد الخاصة. في الإنسان أبغى واحد من اللي خلف التكايات يجاوب. فكروا. جنس بعيد هذا جنس قريب، عندكم الرسمة الشجرة تقدر تخرج منها الجنس البعيد. يلا يا إخوان غيره. ها أيوة أنت. ها الإنسان نامي كاتب. يا سلام. الثانية كاتب فقط، الإنسان كاتب فقط، سواء قلنا بالقوة أو بالفعل. نعم يا شيخ. ها كيف؟ الإنسان هو النوع، الإنسان كاتب زي كذا. طيب عكس الرسم التام، الإنسان كاتب حيوان أو ضاحك حيوان. الإنسان عشان كاتبنا كاتب نكمل عليها كاتب حيوان. العرض العام جنس قريب مع عرض عام. ها أيوة أنت. الإنسان حيوان ماشي. صورت 90 نسخة والظاهر العدد قليل يعني ما هو كثير، بس ما هي مشكلة. خلصتوا خلاص؟ ممنوع فتح المذكرة والقراءة فيها، كل واحد يحل لوحده. لكم 10 دقائق فقط، الأسئلة سهلة جدا. نعم بنساعدكم في أعمال السنة. وزع كذا وكذا، خذ وين جالس يا شيخ، وزع كذا وكذا. طيب يا مشايخ يكفي. الآن أنت اللي تصحح لنفسك، الآن أنت الذي تصحح لنفسك، أنا أبغاك أنت اللي تقيس نفسك. نأخذ السؤال الأول. أقسام الألفاظ من حيث الدلالة. قلنا بين الدلالة مطابقة وتضمن الالتزام من الأمثلة التالية. المدرسة تطلق على مبنى المدرسة، شو يعتبر؟ مطابقة. طيب المسجد عندما نقول نريد أن نتكلم عن، قلنا ننظر في المحراب ونقول هذا مسجد، تضمن جزئي. راعي الغنم بالنسبة للغنم التزام. عدد زوجي يقبل قسمة على 4 على 2 آسف التزام. طيب جيد، خلاص انتهينا. ايش علاقته في الغنم يا شيخ؟ مع إذن الغنم يلزم وجود الغنم، يلزم منه وجود الغنم وإلا يرعى ماذا؟ لكنها مركب مؤلف. لا ليس الغنم جزء من معنى راعي الغنم. لا ليست جزء،
الجزء لابد أن يكون جزء من في حقيقة الشيء. البيت مطابقة، البيت كامل مبنى كله. طيب والتضمن إذا أطلق على إيش؟ المجلس، غرفة، سقف، باب. التزام المجلس هذا تضمن، كونه سكن، كونه إيش؟ سكن. جيد. سقف إيش؟ يلزم من وجود البيت؟ لا، السقف جزء من البيت. ها؟ الالتزام لابد يكون خارجي، ما هو ضمن المسمى. فهمتني؟ الفناء ما هو لازم. في بيوت بدون حوش، صح ولا لا؟ في بيوت بدون حوش. ها؟ الكهرباء قد توجد بيوت بدون كهرباء، كان الماء ممكن، لكن أفضل شيء السكن. الأسرة ممكن. سكون العزابية عبد الله ضمن المجلس، ضمن البيت، ما هو التزام. ها؟ يلزم منه أن هناك باني للبيت. باني البيت صح. البيت أفضل شيء هو الالتزام. هذه النقطة، أن البيت له باني، ما جاء من فراغ. هذا أحسن شيء. نعم. طيب الأقسام الألفاظ من حيث التركيب والإفراد. هذه 3 ألفاظ مفردة. نبغى الجهة هذه من الكاميرا وكذا. أنت آسف. فرق بين المطابقة والتضمن والالتزام هذه في التعريف، صح ولا لا؟ في التعريف. طيب خلونا نمشي شوي عشان الوقت. هذه 3 ألفاظ مفردة. ها؟ زيد، إنسان، ها؟ أي نعم، بحر، حيوان، إلى آخره. طيب اذكر لفظين كليين مع البيان. لفظ كلي، طبعا اللفظ الكلي دائما ذهني ترى. أنت، إنسان، حيوان، جسم، أي شيء. طيب هات ألفاظ 3 ألفاظ مركبة. رامي الحجارة هذا، نعم. لاعب الكرة، ساعي البريد، ممتازة. لفظين جزئية مع البيان. عين، ما هو جزئي، هذاك جزء، هذا جزئي، زي زيد وعمر وبكر، صح ولا لا؟ طيب الكلية، مثل على الكلية والجزئية. نبغى واحد يجاوب هذه. أيوة أنت. إيه عبد الله. المشركين مثلا، اقتلوا المشركين، فهي عامة في كل مشرك، فهذه كلية. والجزئية مثلا اقتلوا زيد المشرك، زيد المشرك. الكلي والجزئي صوم ورمضان. جيد. الكل والجزء. أيوة. كرسي ومسامير الكرسي وجلد الكرسي وخشبة. صل بين الجمل التالية، كل واحد يختار واحدة. أول شيء نبدأ بالجنس. من يجاوب من الجهة ذيك؟ الجنس ايش قلتوا فيه؟ نعم. السمك لا، ما هو جنس هذا نوع. النبات بالنسبة للشعير، والجسم بالنسبة للحيوان، صح. اختار واحدة منها والثنتين. طيب نوع. أيوة أنت. السمك. خاصة. الرسام، الإنسان. طيب جيد. والظل الفرس. من قال الظل الفرس؟ صح. عرض عام. خاصة خلصنا منها. عرض عام. الظل الفرس، صح. عرض عام، هذه العرض العام. الظل الفرس هذا العرض العام. أيوة يا شيخ. الساعي الإنسان، عرض عام. الهيموجلوبين والخلية الحيوانية تدخل في الفصل هذه. تدخل في الفصل، هذه في الفصل. والزئير للأسد هذه تدخل في الفصل. نعم. طيب الليمون نبات حامض. أبغى واحد يوزعها. أيوة يا أسعد. الليمون
نوع، خذ الجملة لا تأخذ والجنس نبات والفصل حامض. الليمون نوع، الجنس نبات، الفصل حامض. اللي هذا يعدل، اللي يخطأ يعدل. ها حامض عرض عام، بس هذاك حامض حلو. يمكن يدخل في العرض العام، صح، حامض يدخل في العرض العام. يا أخي خربت علينا، كان عرض عام يا شيخ، لأنه يدخل في حوامض أخرى. الماء الحوامض ليست واحدة، فيدخل في العرض العام. التلفزيون جهاز مرئي. أنت تلفزيون إيش؟ نوع، جهاز جنس يدخل فيه أنواع كثير. مرئي فصل عرض عام، عرض عام. الحمار حيوان ناهق. يا منصور ايوه، وناهق فصل، احسنت. طيب اللفظ كلام يخرج من الفم. شو؟ لا خاص فصل. نعم، اللفظ كلام يخرج من الفم. ها اللفظ، ها جنس. الكلام لا، لفظ نوع، وكلام جنس يخرج من الفم، عرض عام. الأذان هو النداء إلى الصلاة. شيلوا هو هذه ما لها دخل. الأذان النداء إلى الصلاة. ها النداء جنس، إلى الصلاة خاصة. فرق بين العرض اللازم والمفارق. فرق بين العرض اللازم والمفارق. ها حمرة الخجل مفارق، صح. صفرة الوجل مفارق. الشيب والشباب، ها الشيب لازم بعدين يعني. ها الشيب لازم. طيب أنت ما أنت شايب، أنت لا تحسب بي أنا. صح ولا لا؟ وقد يموت الإنسان قبل أن يشيب، زي معاذ. عمر طويل بتشيب، فأحسن لك من ذا الحين. مفارقه. الكاتب بالقوة لازم، والضارب بالفعل مفارق. طيب زكاة الفطر هذا نوع، صدقة جنس. طيب تجب بالفطر من رمضان، هذه خاصة. الطواف الدوران حول الكعبة 7 أشواط متتالية بلا فصل كثير. أبغى واحد يجاوبها، أنت اللي على الكرسي. الدوران جنس، الطواف نوع. نعم تفضل كمل. وبقية التعريف ماذا؟ تعتبر عرض عام، عرض عام. اي صح، عرض عام. طيب الهبة تمليك العين بلا عوض. نعم. حول الكعبة، حول الكعبة يمكن تجعلها خاصة، لكن الباقي لا. طيب الهبة تمليك العين بلا عوض. ها تمليك جنس، صح ولا لا؟ تمليك العين بلا عوض، اي نعم، عرض عام. الخبر هو الكلام المحتمل للصدق والكذب. الكلام جنس، والمحتمل للصدق والكذب خاصة، خاصة. الظن هو الاعتقاد الراجح مع احتمال النقيض. الاعتقاد جنس والباقي خاصة. الغصب أخذ مال متقوم محترم بغير إذن المالك على وجه يزيل يده بلا خفية. أخذ مال إيش يعتبر؟ جنس، والباقي عرض عام، عرض عام. طيب عدلتوها خلاص. طيب نقرأ يا مشايخ الكلام اللي درسناه اليوم. قال صفحة 2، أنا صفحة 2 السطر الثالث. والرسم التام وهو الذي يتركب من جنس الشيء القريب وخواصه اللازمة له، كالحيوان الضاحك في تعريف الإنسان. شفتوا هذيك اللي هناك الرسم التام خلاص. طيب نبغى الرسم الناقص. والرسم الناقص
وهو الذي يتركب من عرضيات. على كل حال الرسم الناقص احنا لما نظرنا في منطوق هذا الكلام أخذنا بمفهومه 1 2 3، لكن يضاف عليه الرابع. فيقول عندكم في الكتاب والرسم الناقص هو الذي يتركب من عرضيات تختص جملتها بحقيقة واحدة، كقولنا في تعريف الإنسان إنه ماش على قدميه، عريض الأظفار، بادي البشرة، مستقيم القامة، ضحاك بالطبع. إيش قال عندك فوقها؟ وهو الذي يتركب من عرضيات تختص جملتها بحقيقة واحدة، مع أن في كل واحدة إيش يمكن يدخل معه غيره. وضحت؟ فكونه ماشي على قدميه يمكن يدخل مع غيره، كونه عريض الأظفار يدخل مع غيره، بادي البشرة يمكن يدخل مع غيره، مستقيم يمكن، ضحاك بالطبع ممكن، لكن مجموعة لا تكون إلا في الإنسان. واضح الآن؟ زي ما أخذنا في تعريف الغصب. طيب واحد يمسح السبورة. اكتبوا الواجب ما يثاب فاعله ويعاقب تاركه، كلها الواجب ما يثاب فاعله ويعاقب تاركه. خلاص؟ قلت لكم في الرسم أن الرسم يتعلق بالآثار والأحكام وليش واللوازم، أما أن يتعلق بالذاتيات فلا، هذا الحد. خلونا نطبق الواجب. الواجب ما يثاب فاعله ويعاقب تاركه، تعريف مشهور عند الأصوليين وعند الفقهاء. هذا تعريف الواجب عندهم، صح ولا لا؟ هل هذا بيان حقيقة الواجب ولا بيان حكم الواجب؟ حكم الواجب. عرفتوا الآن؟ إذن تقدرون تسجلون. أنا ايش كتبته آخر شيء؟ أن الرسم يكون في الآثار والأحكام واللوازم. ناخذ طبعا اللوازم حتى تكون شرعية لا بأس يعني. فمثلا في الأحكام قولوا الواجب ما يثاب فاعله ويعاقب تاركه، صح ولا لا؟ هنا يعرف الواجب بحكمه، هذا ايش يسمى؟ رسم. عرفتوا ايش الرسم؟ وقد يعرفه باللوازم، مثلا اللوازم اللي هو تعريف الغصب عندكم، صح ولا لا؟ أو تعريف السرقة. خلوني أعرف لكم السرقة على السبورة: أخذ المال المحترم البالغ نصابا من حرز مثله على وجه الخفية والاستتار، صح ولا لا؟ هذا تعريف ليش؟ تعريف السرقة. هذا تعريف السرقة، انظروا فيه جيدا. هذه الشيء، هذه شروط السرقة، هذه شروط السرقة. فعرف السرقة بلوازمها بشروطها. وضحت الفكرة؟ التعريف بالآثار أنا نسيت، يمكن تذكروني تعريف بالآثار، يمكن واحد منكم يفتح الله عليه ويذكرنا. أنا أبغى مثال على التعريف بالآثار بالنتائج المبنية عليه. يمكن نعرف الضرورات، يمكن نعرف التحسينات، يمكن يكون الضرورات والتحسينات. أظن الضرورات هي تنفع هنا. إيش تعريف الضرورة؟ ما لو أنه فقدها لهلك. أنا نسيت تعريف الشاطبي، لكن هذا تعريف الشاطبي قريب من هذا، أن الآثار ما نقول الضرورة ما لو فقدها هلك، فأتينا بأثرها، بأثر الضرورة وليس تعريف الضرورة. الحاجة ما لو فقدها لتضرر لكن بدون أن يهلك. إيش الثالثة؟ التحسين المبنية على المكارم الأخلاق، هذه لا تدخل في اللوازم. فيمكن أن تكون بهذا الشكل. هذه كلها الرسم، إما تعريف بالآثار أو باللوازم أو بالأحكام، وكلها داخلة في التعريف الرسمي. ولذلك غالب تعريفات الفقه، إن لم تكن كل تعريفات الفقه، تعريفات رسمية لا تخرج عن هذه التي أمامكم.
مثلا الحسد تمني، لا هذا فعل ليس أثر، هذا أثر جاي بعدين، جاي ثمرة بعدين، لكن الحسد هذا فعل الحاسد، شرح لنا فعل الحاسد. خلاص. طيب ننتقل الآن إلى موضوع آخر، وهو في عندي الآن نبدأ في القضايا. قال القضية ثم بدأ يتكلم عنها. البارحة قلت لكم ماذا؟ قلت لكم أن المنطق يمر بثلاث مراحل: التصور، ثم من التصور مجموعة تصورات تعطي التصديق، ثم مجموعة تصديقات تعطي القياس. الحمد لله انتهينا من التصور، ونبدأ الآن في التصديق. نبدأ الآن نشبك الكلمات، نجعل بينها نسب. تذكرون البارحة قلت لكم جبت لكم مثال، قلت خالد مجتهد، وكل مجتهد ناجح، وطلعت بنتيجة وش هي؟ ان خالد ناجح، لأني شطبت هذه مع هذه. طيب فرحت أدرس التصور، درسنا كيف تعرف التصور، كيف تصل إلى التصور. تصل التصور عن طريق التعريف سواء بالحد أو الرسم، تكلمنا وضعنا قواعده وانتهينا منه. الآن نبغى ندرس النسبة الموجودة بين هذا وهذا وصورها. صور هذه اسمها كلها لها ثلاث أسماء، يسمونها تصور، ويسمونها قضية، ويسمونها خبر. لا هي مقدمة بناء على القياس، أما كذا لا. فنبدأ ندرس هذه القضية، قضية أننا قلنا خالد ناجح. أخبرنا أن خالدا ناجح، وأخبرنا أن أخبرنا أن خالدا مجتهد، وأخبرنا أن كل مجتهد ناجح. فهذا خبر، نخبر. خلاص، هذا اسمه خبر، واسمها قضية، وستعرفون ليش قضية. واسمها أيضا تصديق، أنا غلطت، تصديق وليس التصور. التصور هذا هو. خلاص. فالتصديق له ثلاثة أسماء: تصديق، وقضية، وخبر. فيه 6 مصطلحات لازم نفهمها ثم نقرأ. سترونها سهلة جدا عندما نقرأ، بس لازم نستوعب ال6 المصطلحات. وهذا العلم يقوم على المصطلح، إذا ضبطت المصطلح هان الباقي. هذه مشكلة العلم هذا. فين القلم الأزرق؟ أيوة شيخ. في عندي 6 كلمات تهمنا في باب القضية. الآن أبغى أناقش خالد مجتهد، كل مجتهد ناجح، واحدة من القضيتين. هذه قضية خالد مجتهد مثلا. فعندي 6 كلمات لا بد أننا نعرفها. الكلمة الأولى سالبة، الكلمة الثانية موجبة، الكلمة الثالثة كلية، الكلمة الرابعة جزئية، الكلمة الخامسة مسورة، الكلمة السادسة مهملة. هذه مصطلحات في بابنا هذا الذي ندرسه الآن. إذا ضبطنا المصطلحات ال6 هذه اقرأوا تفهمون على طول بإذن الله، ما يصير أي صعوبة. فنأخذ أول شيء السالبة. دائما تجد في كتب الأصوليين، كتب العقيدة بالذات، كتب العقيدة يكثرون في قضية السلب، فتجد يقول الصفات السلبية والسلب والإيجاب. إيش القصة؟ السالبة يعني النفي، السالبة يعني النفي، والموجبة الإثبات. عرفتوا ايش السالبة؟ النفي، لا، ليس، لم يكن، إلى آخره. الموجبة الإثبات، زي هذه إثبات وهذه إثبات. فلو قلنا ليس كل مجتهد ناجح، ايش تكون؟ سالبة. وإذا قلنا كل مجتهد ناجح تكون موجبة. خلاص وضحت؟ فهذه كلها موجبة زي ما انتم شايفين.
طيب كلية يكون أمامها كلمة كل، وإذا هي سالبة لا شيء. إن كانت موجبة قلنا كل، وإذا كانت سالبة نقول لا شيء. خلاص احفظوا الكلمات هذه اللي أنا قاعد أقولها، لأن لو قرأت الكلام بتقول يا أخي شو يقول هذا، تفهم هذه الست مصطلحات تفك معك تصبح سهلة. جزئية مثل بعض، فمثلا نقول خالد مجتهد، بعض المجتهدين ناجح، هذه جزئية. عرفتوا الآن؟ مثل كلمة بعض. مسورة، هنا انظر، هذه خالد قدامها شيء مهملة، مجتهد قدامها شيء مهملة، ناجح قدامها شيء مهملة، مجتهد قدامها شيء كلمة ايش؟ كل. مسورة يعني كأنها تحيط بكلمة مجتهد، كأنها سور على كلمة ايش؟ مجتهد. عرفتوا؟ فكلمة كل مجتهد، بعض المجتهدين، لا شيء من الناس، لا شيء من المجتهدين، هذه كلها تسوير. فأي شيء يجعل قبل الكلمة يسمى تسوير. فهمتوا الآن؟ زي بعض، زي ليس بعض، زي كل، زي لا شيء. أي كلمة تجعل أمام مجتهد هذه فتسمى ماذا؟ مسورة. عرفتوا الآن؟ هذه الست اللي أشغلنا بها طول الصفحة. الآن بنمثل، بس الآن اتضحت لك الصورة. إذا قال سالبة عندك في الصفحة هذه إلى نهاية الكتاب فتعرف أنها نفي، خلاص. إذا قال موجبة فتعرف أنها إثبات. إذا قال كلية كل، إذا أراد أن ينفي لا شيء. جزئية بعض، إذا أراد أن ينفي ليس بعض. خلاص. مسورة قدامها كلمة، خلاص، قدام المعلومة المطلوبة كلمة. مهملة ما قدامها شيء، زي ما أنتم شايفين هنا، هذه مهملة، هذه مهملة، هذه مهملة، لكن هذه مسورة. نعم. لا، أمامها كلمة كل، الكلية. بعد شوي بتتضح لك الصورة أكثر. أنا أعطيك مصطلحات منثورة في الرياضيات يسمونها عندكم المعطيات، ما لها علاقة، كذا منثورة كذا، بعدين نلبقها بعض تطلع معك على اللي تبغى أنت. خلاص. صح السبورة. الله كذا تأخرنا. يلا يا شيخ الساعة شوف هذيك، هنا فن يا أبو، ما هو زينا هالمعزاب. طيب نعم تفضل. خالد مجتهد، خالد مجتهد، احتمال أني صادق يوم قلته أن خالد مجتهد، صح ولا لا؟ واحتمال كذب. هذه قضية، هذه المجموع قضية. بعد ما درسنا التصور الآن ندرس التصديق، في نسبة بين خالد والاجتهاد. فهل خالد مجتهد؟ يحتمل الصدق ويحتمل الكذب، هذه اسمها قضية. خلونا نشوف ايش قال في الكتاب. قال: والقضية يصح قول يصح أن يقال لقائله إنه صادق فيه أو كاذب. واضحة؟ فيحتمل الصدق والكذب، ويسمى عندنا الخبر والإيش والتصديق. طبعا اختار التصديق نوع من التفاؤل فقط. قال: وهي إما حملية كقولنا زيد كاتب، وإما شرطية متصلة كقولنا إن كانت الشمس طالعة فالنهار موجود، وإما شرطية منفصلة كقولنا العدد إما أن يكون زوجا أو فردا. هذه القضية المركبة من خبر، فهذه القضية تنقسم إلى 3 أقسام. القضية 3 أقسام، أكبرها وأفضلها حملية. وأنا بصراحة لا أخفيكم ودي أن المؤلف يوم ألف ما جاب الشرطين المتصلة والمنفصلة، أشغلنا بها والفائدة قليلة، والأصل اللي هو الحملية، وثم أن الشرطية المتصلة والمنفصلة ترجع للحملية. حملية وشرطية متصلة وشرطية أو أحسن نحن شو نقول؟ لحظة،
حملية وإيش وشرطية. طيب نبغى نقسم الشرطية متصلة وإيش ومنفصلة. نأخذ عليها الأمثلة. أعطونا إيش قال في الكتاب عندكم. قال وهي إما حملية مثل قولنا زيد كاتب. زيد كاتب هذا مبتدأ وهذا إيش خبر، صح ولا لا؟ هذا مبتدأ هذا خبر بس خلاص. زيد كاتب، خالد مجتهد، العالم متغير، البر مطعوم، خذ إلى آخره، الخمر مسكر، خلاص إلى آخره. وهذه الطريقة هي أجود من الطريقة الثانية وأسهل على الطلاب. الشرطية المتصلة إيش قال؟ إن كانت الشمس طالعة، الشمس طالعة فالنهار، بقسمها ترى بقسمها عشان الصفحة موجود، صح ولا لا؟ خلاص. طيب المنفصلة ايش قال عندك؟ العدد إما زوج أو فرد. انظروا معي في الشرطية المتصلة أتى بحرف الشرط، إن شفتوها أتى بحرف الشرط فسميه الشرطية. هذه فيها تعاند وهذه بناخذها بعدين إن شاء الله. طيب نبغى ندرس الآن نعنون لكل واحدة. في النحو في كلمة زيد كاتب، في النحو في كلمة زيد كاتب يسمون هذا إيش مبتدأ وهذا خبر. في علم المنطق يسمون هذا موضوع وهذا محمول. شفتوا ايش يسموه؟ يسمون هذا موضوع ويسمون ذاك محمول. ليش سموا هذا موضوع؟ لأني أنا أتحدث عن زيد، موضوعي الذي أتحدث عنه من هو؟ زيد، فهو موضوعي وقد حكمت عليه أنه كاتب. وضحت؟ إذن هذا الموضوع اللي يتحدث عنه وهذا الحكم عليه. فأنا أقول هذا زيد، هذا موضوع حديثي والحكم عليه بأنه كاتب، فسمي فحمل هذا على هذا، فهذا الموضوع الذي يتحدث فيه وهذا الحكم الذي يحمل عليه. ولذلك النسبة اللي بينها نسبة بين موضوع ومحمول. عرفتوا؟ أتيت بالموضوع والحكم عليه. مثل هذه إن كانت الشمس طالعة فالنهار موجود، هذا مفروض نسميه محمول، بس والله ما شكله موضوع، آسف ما شكل الموضوع، كلام طويل الآن جعل شرط. قالوا لا، هذا من يقول مقدم وهذا تالي وهذا مقدم وهذا تالي. خلاص عرفتوا ليه ما يقدر يقول موضوع محمول؟ لأن فيها إن كان وإن كان، فقال هذا مقدم، هذا أول وهذا ثاني، هذا أول وثاني، قال مقدم وتالي. عرفتوا الآن؟ عرفتوا وش الموضوع وش المحمول؟ محمول الحكم. الخمر مسكر، حكمت على الخمر انه ايش؟ طيب خالد مجتهد، ايش خالد؟ خالد مجتهد، خالد موضوع ومجتهد محمول. خلاص. طيب نقرأ، تابعوا معي. قال وهي إما حملية كقولنا زيد كاتب، أنا الآن أقرأ وأطالع في السبورة. وإما شرطية متصلة كقولنا كانت الشمس طالعة فالنهار موجود، أو منفصلة. وإما شرطية منفصلة كقولنا العدد إما أن يكون زوجا أو فردا. نرجع ثاني مرة هنا، تعالوا هنا. والجزء الأول من الحملية يسمى موضوع، هذا لأن الكلام كله عليه. طيب والثاني محمولا، لقيتوها؟ والجزء الأول من الشرطية هذا كله يسمى مقدما والثاني تاليا. خلاص. هذا له سؤال في هذه ولا سهلة؟ سهلة؟ سجلتوها؟ ها باقي؟
ما عليه، الله يجزاك خير، كان زي شاي البارحة. كلها. طيب. الآن الأخ خالد بيقرأ، ما أدري بتسمعونه ولا لا، عاد تدرون؟ أعطيه الجهاز في ثاني، هاته شوفوا شغال. أيوة كويس. الآن بيقرأ، بتسمعون وأنا بسجل على السبورة. اقرأ بشويش وأنا أسجل على السبورة، ما حد يسجل. إذا انتهيتوا يا تصورونها بهذا يا تكتبونها بأيديكم. نعم. لا، من قوله الآن إيش قال؟ جزاك الله خير. والقضية إما موجبة الحملية. الآن القضية أنا باخذ الحملية، خلاص. الحملية قسمها إلى قسمين. ها، قولنا زيد كاتب إما موجبة. أيوة يا شيخ، قولنا زيد كاتب. أنت فينك يا شيخ؟ والقضية إما موجبة كقولنا زيد، صح مضبوط. إما موجبة خلاص كقولنا زيد كاتب، بعد شوي بنعود لها. كمل. وإما سالبة. إما سالبة، شفتوها؟ خلاص لا أحد يكتب، بعدين اكتبوا. قولنا زيد ليس بكاتب. زيد ليس بكاتب. كل واحدة منهما إما مخصوصة كما ذكرنا. إما مخصوصة، غير القلم. إما مخصوصة وإما كلية مسورة. أيوة. وإما جزئية مسورة. ها، إيش رأيك نكتب مسورة نقسمها كلية وجزئية؟ كويس كذا. لا أحد يكتب قلنا. إذا نقول وإما ماذا؟ مسورة. والمسورة تنقسم إلى قسمين، إما كلية وإما جزئية. خلاص. إذن إما مخصوصة اللي هي المهملة، وإما إيش؟ طيب مخصوصة، أعطني المثال عليها يا شيخ، أعد القراءة. مثال مخصوصة شو؟ زيد كاتب. طيب أعطنا مثال على المسورة الكلية. كل إنسان كاتب. كل إنسان كاتب. بعض الإنسان كاتب، لأنها مسورة جزئية. بعض الإنسان كاتب أو بعض الناس كاتب، كلها جائزة. عرفتوا الآن؟ إذن إيش نقول؟ الحملية إما أن تكون موجبة، فإذا كانت موجبة فإما أن تكون مخصوصة أو مسورة. إن كانت مخصوصة يعني إيش رأيكم نحطها مهملة؟ أحسن. الثالثة مهملة. أنا كيف رسمتها؟ شكلي لخبطت الدنيا في البيت. إيه، إذن المسورة هذه تنقسم قسمين. ها، إلا يا شيخ المسورة هذه إيه، وأنا هنا مهملة. يا سلام. إذن عندي مخصوصة يسميها المناطق ماذا؟ لها اسم آخر عند المناطق، شخصية. زيد كاتب. لكن لو قلت الطالب كاتب تجي هنا، واضح؟ فمثلا نقول مهملة مثل الإنسان كاتب. الإنسان كاتب. خلاص. إذا نقدر نقول الموجبة لما تكون مخصوصة في شخص معين، شخصية مخصوصة، شخصية زيد، أو مسورة وهي إما كلية أو جزئية. إذا كانت كلية كل، إذا كانت جزئية جزء، بعض. خلاص انتهينا منها. خلاص. نفسها في ليش؟ طيب يقول معاذ نفسها في ليش؟ نفسها في السالبة. نقول شخصية
آسف مخصوصة، طبعا نمشي على نظام واحد، وجائز شخصية جائز. مخصوصة، أيوة، ومسورة، والمسورة تنقسم إلى قسمين: كلية وجزئية، وإما ماذا؟ مهملة. نأخذ الأمثلة، أعطوني الأمثلة. مخصوصة: زيد ليس بكاتب. كلية: لا شيء من الإنسان بكاتب. وجزئية: نعم، بعض الإنسان ليس بكاتب. طيب، ومهملة: الإنسان ليس بكاتب. واضحة؟ خلاص انتهت، أظنها واضحة، سهلة. طيب نقرأ، كمل. قال والمتصلة إما لزومية. لا، أبغى في الحملية. باقي شيء ولا خلاص؟ خلاص، اكتبوها. أنا اشتغلت بطريقة ثانية بس تعطي نفس النتيجة. خلاص انتهيتوا؟ اللي يبغى يصورها يصورها بالجوال، أحسن، تكون أحسن عشان يكملها في البيت. بعدين امسح السبورة. خلي باقي بيصور. طيب الآن ننتقل إلى الشرطية المتصلة. الشرطية المتصلة إن كان فيها لفظة إن كان ولكن. شرط اسمها الشرطية. الإقامة باقي حلو، تخلص. أحسنت. طيب ننتقل الآن إلى الشرطية المتصلة. الشرطية المتصلة. الشرطية المتصلة قسمها عندكم المؤلف إلى قسمين: لزومية اتفاقية. لزومية لابد منها، اتفاقية جت صدفة. عرفت معنى الاتفاقية؟ يعني بالاتفاق، يعني اتفق أن جاءت، فجاءت صدفة. أقرأ يا شيخ. قال والمتصلة إما لزومية كقولنا إن كانت الشمس طالعة فالنهار موجود. طيب أسجلها لحظة. إن كانت الشمس طالعة فالنهار موجود. أكيد أن الشمس إذا كانت طالعة إيش يكون النهار إيش؟ موجود. في أشكال هذه؟ في تلازم بينها ولا ما في تلازم؟ هذا المقدم وهذا التالي، هذا المقدم وهذا التالي. طيب في تلازم بين التالي والمقدم؟ في تلازم ولا ما في؟ إذا الشمس طالعة فالنهار موجود. ما اللي يوضح الثاني؟ سؤال برا بعيد. ما اللي يوضح الشمس اللي توضح النهار ولا النهار هو اللي يوضح الشمس؟ الشمس اللي توضح النهار. أحد يخالف؟ يقول لا، النهار هو اللي يبين الشمس. الشمس ما توضح النهار. أنت؟ لا، النهار هو الذي يوضح الشمس، الشمس ما توضح النهار. عرفتوا؟ الشمس علامة بس، ولا النهار هو اللي يبين الشمس. يقول الله تعالى عن الشمس ماذا؟
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. جل إيش؟ جل الشمس. فالنهار هو اللي يوضح الشمس، ما الشمس اللي توضح النهار. إحنا ماخذين الدنيا بالعكس كلها. عرفتوا في القرآن إيش يقول؟ النهار هو اللي يعلمنا بالشمس، هو الأصل، الشمس علامة بس، وجعلنا الشمس عليه دليلا. هذه ادرسوها لحالها، راجعوا القرآن تكتشف هذا، أن النهار هو اللي يبين الشمس، ما الشمس اللي تبين النهار. طيب الاتفاقية، كقولنا إن كان الإنسان ناطقا فالحمار ناهقا. ناهق ولا ناهقا؟ ها؟ ناهق. هل في علاقة بين الحمار ناهق والإنسان ناطق؟ هل في علاقة؟ أحيانا تجي بالصدفة بس، فسميت اتفاقية. واضح هذه المسألة؟ خلاص. إذن الشرطية المتصلة إما أن تكون لزومية أو تكون اتفاقية. انتهينا؟ سجلتوها؟ ننتقل الآن إلى الشرطية المنفصلة. الشرطية المنفصلة تنقسم إلى 3 أقسام. القسم الأول مانعة الجمع والخلو. القسم الثاني مانعة الجمع. القسم الثالث مانعة الخلو. خلاص، هذه الأنواع الثلاثة. خلاص. طيب نوضح هذا التقسيم. مانعة الشرطية المنفصلة مثل الزوج، العدد، آسف، إما زوج وإما فرد. هذا اللي يسمونه التعاند، بينها تعاند واستخدام حرف إما. طيب مانعة الجمع، مانعة الخلو. مانعة الجمع هي التناقض اللي أخذناه البارح، لا يجتمعان، قولوا أنتم، ولا يرتفعان. مانعة الجمع لا يجتمعان ويرتفعان، اللي نسميه الضد. الثالثة يجتمعان ويرتفعان ولا يرتفعان. كان غلط، تجد في كتابتها ولا يرتفعان. سجلوها زي ما سويتها أنا في السبورة. طيب نبدأ أقرأ الشرطية المتصلة. العدد إما زوج وإما فرد، زي كذا، أمثلة زي هات. مانعة الجمع والخلو يسميها المناطقة الحقيقية. يسميها المناطقة الحقيقية. خلاص. عطنا. وهي إما مانعة الجمع والخلو معا كما ذكرنا، وإما مانعة الجمع فقط كقولنا هذا الشيء، وإما أن يكون شجرا أو حجرا. العدد، تابعوا معي في مانعة الجمع والخلو اللي هي الحقيقية. العدد إما زوج وإما فرد. أول شيء في تعاند، وفي حرف التعاند اللي هو إما. طيب العدد إما أن يكون زوج وإما أن يكون إيش؟ فرد. فمثلا 3 شو يعتبر؟ فرد، إذا ليس بزوج. 4 ليس بفرد. خلاص. طيب تعالوا معي، يا أنها توجد الزوج يا يوجد الفرد، فهم لا يجتمعون في رقم واحد. مثلا رقم 5 نقول زوج وفرد، ما تجي. حتى الصفر يعتبر زوجي، صح ولا لا؟ عدد زوجي، لأن اللي قبله فردي واللي بعده فردي اللي هو الواحد. طيب إذا لا يجتمعان، مستحيل يجتمعون، نقول عدد 5 زوج وفرد، ولا يرتفعان، لابد من واحد منهم، لابد من وجود واحد منهم. فعدد 6 زوج، عدد 7 فرد، وهكذا كل الأعداد. خلاص. طيب نأتي إلى مانعة الجمع. لا يجتمعان، قد يرتفعان. مثل، أعطنا مثاله. هذا الشيء إما أن يكون شجرا أو حجرا.
هذا الشيء إما الشيء أن يكون شجرا أو حجرا. طيب هل يمكن يجتمع الشجر والحجر؟ لا، في النقطة الواحدة، لكن يمكن أن يرتفع الشجر والحجر ويجيك حاجة ثالثة مثل حيوان، صح ولا لا؟ إذن لا يجتمعان ويرتفعان. خلاص، عطنا الثالثة مانعة الخلو فقط، هذه أصعبها، هذه أصعبها، عطنا إياها. زيد إما أن يكون في البحر وإما أن لا يغرق. أن لا يغرق. كيف صارت مانعة خلو؟ كيف ما ترتفع؟ طبعا البحر مقصود به أي ماء، البحر المقصود به أي ماء، لا يقصد به ذات البحر، فأي ماء كان، بركة، خزان، فيسمون الماء بحر. كيف تجي مانعة خلو؟ مانعة جمع يعني لا يجتمعان، مانعة خلو لا يرتفعان، مانع جمع وخلو لا يجتمعان ولا يرتفعان. فهمتوا ايش معناها؟ هذه هي بس. ها؟ مثال صعب؟ يلا حاول تفهمونه. كم؟ قل لي إذا انتهت، إذا جت الإقامة قل لي. ها؟ طيب. ها؟ الغرق ما يجي في غير الماء. إذن إيش نقول؟ يجتمعان، يمكن يجتمعان، يكون في البحر ويغرق، صح؟ طيب هل يرتفعان؟ لا يرتفعان. كيف؟ حسب الجملة يا شيخ، يجتمعان إما أن يكون في البحر وإما لا يغرق، يعني في الحقيقة يجتمعان، هذه القضية نفسها. يجتمعان، يجتمع البحر مع الغرق، صح؟ لا يغرق، يكون في البحر ولا تجتمع هذه؟ في البحر مع عدم الغرق، هذا الاجتماع في البحر، أي صح، في البحر مع عدم الغرق. طيب ولا يرتفعان؟ الغرق في غير الماء ما يجي، صح ولا لا؟ أو غيرها شيء ولا بس هذه؟ إذن نعيد، نقول زيد إما أن يكون في البحر وإما أن لا يغرق. هل يمكن أن يجتمعون؟ أن يكون في البحر ولا يغرق؟ نقول نعم، صح ولا لا؟ طيب ولا يرتفعان، قد يكون في البحر ولا يغرق، صح ولا لا؟ واضحة؟ إذن هذه الشرطية ليش؟ المنفصلة. بقي شيء يا شيخ؟ كمل. وقد تكون المنفصلات ذوات أجزاء كقولنا العدد إما زائد أو ناقص أو مساوي. دائما نستخدم في المنطق الثنائيات، فهمتوا معي؟ دائما نستخدم في المنطق الثنائيات، مثلا العدد إما زوج أو إما فرد. خلاص؟ يجوز الثلاثيات، يجوز الرباعيات، فالعدد إما مساوي أو ناقص أو زائد، فيجوز مثل هذا، لكننا لا نستخدمه للتبسيط، لأن لا زال هذا الكتاب يعتبر من ليش؟ من المبادئ. واضحة الفكرة؟ أعطيكم مثلا في القضية الحملية، مثلا في القضية الحملية مثلا أقول خالد مجتهد، كل مجتهد ناجح، كل ناجح، قولوا أنتم مثلا كل ناجح سعيد، يعني يعيش في حياته سعيد، صح ولا لا؟ كل سعيد نعم مثلا موفق أو نحوها. إذن نستطيع أن نأتي 1 2 3 4، لكنهم وجدوا أن فيها صعوبة لأنك تقعد تشطب 1 2 3 ثم ترجع تقول خالد موفق مثلا، ففيها كثرة علينا، فقالوا لا نكتفي ب2 للتبسيط، وإلا يجوز مثل هذا. خلاص، أحد السؤال في هذه المسألة؟ طيب نصلي وبعد الصلاة إن شاء الله تعالى نقف.